بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو الجديد. وكما كتشوفوا غنبينو في الفيديو ان 0.999 الى ما لا نهاية تساوي 1. كاين اللي غيقول دابا احبس عليا التخربيق هذا. 0.999 الى ما لا نهاية ما كتساويش 1 لان كيبان لك هنا كاين 0 وهنا كاين 1. اذا هاد العددين غير متساويين. هادشي اللي غيقولو شي بعضين. أنا نحسبوا القضية من الأول. هذه تم إثباتها أن 0.999 إلى ما لا نهاية كتساوي 1. هذه المسألة صافي تبتوها رياضيين، مسألة متفق عليها كما كنقول، حصل عليها الإجماع. غنقسم الفيديو لجوج ديال الأجزاء. الجزء الأول غندير عدة براهين لهاد المتساويات اللي غنبينها بعدة طرق. المسألة أو الجزء الثاني غنخدمو شويه بما يسمى المتتاليات. التلاميذ اللي ديجا قراو المتتاليات وبالضبط المتتاليات الهندسيه غنبينو هذه المساله عن طريق استعمال المتتاليات الهندسيه. غنحسبوا الليميت. اذا نبداو بالجزء الاول اللي يمكن كلشي يتبعو. غنديرو عده براهين، كتعقد 4 ديال البراهين علاش 0.999 كتساوي 1. نبداو. البرهان الاول نقدروا نديرو الا قلت لك في الكالكولاتريس حسب ليا 1 على 9. ديروها في الكالكولاتريس وردوا عليا. انا غتعطيكم 0.11111 غيستمر الى ما لا نهايه. الكالكولاتريس يمكن ما ديرش هاد النقط، غدير لك الوحدات وتحبس حيت ما يمكنش دير لك النقط. اش غندير؟ غنضرب الطرفين المتساويه في 9. اذا هاد 9 في 1 على 9 كيساوي 9 في 0.111 إلى ما لا نهاية. هنا كنختزل ب9 مع 9 كيبقى ليا 1. وهنا 9 في 0 0 9 في 1 9 9 9 إلى ما لا نهاية. إلى هنا أثبتنا أن 1 كتساوي 0.999 إلى ما لا نهاية. برهان شبيه ليها إلا قلت لكم في الكالكولاتريس ديروا 1 على 3 شحال غتعطيكم؟ غتعطيكم 0.333 إلى ما لا نهاية. ضربها بجوج غتولي عندك هنا 2 على 3 لأن ضربت جوج هنايا فالجوج غيتضرب في الواحد. إذا 2 على 3 تساوي غنضرب هنا في جوج هي 6. 6 في جوج 6 إلى ما لا نهاية. إلا قلت لكم دابا ضربوا هاد المتساوية في 3 غنضرب هنا في 3 ونضرب هنا في 3 الفوق غتولي عندي 3 على 3 لأن 3 في 1 هي 3 والمقام كيبقى. وهنا غنضرب في 3 غتعطيني 0.999 إلى ما لا نهاية. 3 على 3 تساوي 1. إذا 1 يساوي 0.999 إلى ما لا نهاية. إذا هما طريقتين باش بينا النتيجه اللي باغي نوصلوا لها. كاين اللي باقي كيهز فراسو كيقول لك لا سيدي هادي راه ما صحيحاش وهادي راه ما صحيحاش. مزيان تبع معايا. ندوزو للطريقه المواليه. غنسمي العدد ديالي ام. هاد العدد هذا 0.999 الى ما لا نهايه. وغنضرب في 10. هاد المتساويه غنضربها في 10. اذا 10 في ام هي 10 ام. و10 في 0.999 إلى ما لا نهاية. 10 ام يساوي فاش كنضرب عدد عشري في 10 اش كندير؟ أزيح الفاصلة. المسألة تعلمتوها في الابتدائي فاش يلاه تعلمتو الضرب ديال الأعداد العشرية في العدد 10. إذا الفاصلة غتزاح لهنايا اش غتولي 9.999 إلى ما لا نهاية. مزيان. الآن غندير هادي ناقص هادي 10 ام ناقص ام تساوي هذا 9.999 إلى ما لا نهاية ناقص 0.999 إلى ما لا نهاية. 10 ام ناقص ام تساوي 9 ام. وهنا 9 ناقص 0 9
9 ناقص 9 صفر، 9 ناقص 9 صفر، 9 ناقص 9 صفر، وغدا إلى ما لا نهاية. إذا هاد التسعودات هادو اللي كاينين هنا غيتمشيو مع هاد التسعودات اللي كاينين هنا، فعطاتني 9 ام كتساوي 9. إذا قلت لك شحال هو ام، هو 9 سور 9. إذا ام كيساوي 1. تذكروا معايا مناش انطلقنا من أن ام كيساوي 0.999 إلى ما لا نهاية، ولقينا ام كيساوي 1. إذا 1 كيساوي 0.999 إلى ما لا نهاية. هذه الطريقة الثالثة. الطريقة الرابعة، غنقسم هاد العدد هذا، أو غندير ديفلوبمون ديسيمال ديال هاد العدد هذا. إذا جيت هنا الفوق وقلت لكم 0.3، كتبوا لي على شكل عدد كسري، شنو غدير؟ هي 3 على 10. ولا قلت لك مثلا 0.05، كتبوا لي على شكل عدد كسري، اش غدير؟ هي 5 على 100. ياك هاد المسألة واضحة درناها في المستوى الابتدائي. إذا هادشي اللي غندير للعدد ديالي، ف ام كيساوي 0.999 إلى ما لا نهاية، يساوي هاد 0.9 الأولى هي 9 على 10. علاش درنا على 10 لتحت؟ لأن العدد الأول وراء الفاصلة. هذا هو 9 على 100 زائد هذا هو 9 على 1000 زائد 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 إلى ما لا نهاية، لأن التسعات ما كينتهيوش، كيبقاو غاديين إلى ما لا نهاية. مزيان، اش غندير؟ كيما درت هنا غنضرب في 10 هاد المتساوية. إذا عندي ام كتساوي هادشي، غنضرب هنا في 10 ونضرب هنا في 10، غتولي عندي 10 ام يساوي 10 عامل 9 على 10 زائد 9 على 100 زائد 9 على 1000 زائد إلى ما لا نهاية. 10 ام يساوي، نقوم بالنشر. 10 غنضربها في 9 على 10، غتمشي ل 10 مع 10، غتبقى هي 9 زائد 100 هي 10 في 10، غتمشي واحد 10 مع واحد 10، غتبقى هي 9 على 10. 1000 هي 100 في 10، غتمشي ل 10 مع 10، غتبقى هي 9 على 100 زائد، وهادشي غيستمر إلى ما لا نهاية. مزيان، ولاحظوا معايا دابا هادشي هذا شنو هو هذا؟ 9 على 10 زائد 9 على 100 زائد 9 على 1000 متغير. هذا هو العدد ديالنا ام. إذا 10 ام كيساوي 9 اللي بقى عندي هنا زائد هذا العدد قلنا هو ام. ولا بغينا القيمة ام غنجيب الام هنا، غتولي 10 ام ناقص ام تساوي 9. 10 ام ناقص ام هي 9 ام تساوي 9، يعني ام يساوي 9 على 9 يساوي 1. انطلقنا من ام كيساوي هادشي، لقينا ام كيساوي هادشي. إذا هاد القيمة وهاد القيمة متساويتان. مزيد، إذا هما 4 طرق. نمروا الطريقة الخامسة. غنبدا أو غنبين بأن العددين متساويين، بأنني نبين بأن الفرق ما بيناتهم يساوي صفر. إذا بغيتي تبين واحد العددين متساويين يكفي أنك تبين أن هذا ناقص هذا يساوي صفر. إذا غنثبت أن 1 ناقص 0.999 إلى ما لا نهاية يساوي صفر. إذا ما كانش كيساوي صفر فراه كاين واحد الفرق ما بين هاد العددين هادو، فهما غير متساويين. هذه طريقة مشهورة في الرياضيات. إذا بغيتي تبين أن إكس يساوي إكغيك يكفي أنك تبين أن إكس ناقص إكغيك يساوي صفر. هادشي اللي غنحاول نثبتو دابا. يعني اش غندير؟ غنوضع العملية عموديا. 1 ناقص 0.999 إلى ما لا نهاية. ولا بغيت ندير هاد العملية ناقص كما تعلمنا في الابتدائي في الأعداد العشرية، خصني ندير هنا فاصلة وندير أصفار، وهادشي غيستمر إلى ما لا نهاية. مزيان، دابا كاين اللي غيقول لك كيفاش غندير ناقص. ناقص كنبداو من اليمين، انا غنمشي كتبدا دابا منين ما بغيتي. إلا جيت مثلا بغيت ندير هاد السطر هاد العمود هذا 0 ناقص 9، لا يمكن، فسأستلف. إذا 10 ناقص 9 وأرد الاستلاف، هادشي تسلفتو كنرجعو لهنايا، وهاد العملية غتستمر فيهم كاملين. عاوتاني غنتسلف هنا ونرجع
الاستلاف وغتستمر حتى لديك الجهه. اذا غنتسلف هنا، رجع الاستلاف، رجع الاستلاف، وقد غتستمر الى ما لا نهايه. ايوا جي شوف، الا درتي 10 ناقص 10 صفر، هنا 10 ناقص 10 صفر، 10 ناقص 10 صفر، 1 ناقص 1 صفر. والأصفار غيستمروا إلى ما لا نهاية، لأن هذه المسألة كتتكرر إلى ما لا نهاية. إذا أثبتنا أن 1 ناقص 0.999 كتساوي 0.0000 إلى ما لا نهاية. إذا هذه العبارة صحيحة، وبالتالي 1 راه كيساوي 0.999 إلى ما لا نهاية. دوزو على لي زيتاب لي درت ونشوفو واش كاين شي خطأ. الخدمة ديالنا راها صحيحة. مزيان، هاكم كنا سالينا الجزء الاول. هذا الجزء كنعتقد كلشي يمكن يتبع المراحل اللي درت. دابا غنوريو واحد المساله اخرى، واحد البرهان اخر باستعمال المتساويات. تحت البرهان الاول، اذا اول حاجه غندير غنكتب هاد الكتابه هادي. ام كيساوي 9 على 10 زائد 9 على 100 زائد 9 على 1000 زائد إلى ما لا نهاية. مزيان، اش غندير؟ غنعمل بالتسعة. إذا 9 عامل غيبقى لي هنا 1 على 10 زائد 1 على 100 زائد 1 على 1000 زائد المسألة غتستمر إلى ما لا نهاية يساوي 9 1 على 10 زائد 100 هي 10 أس 2 1000 و10 أس 3. المسألة غتستمر إلى ما لا نهاية. دونك اش غندير هنا؟ اش العدد اللي من مور؟ 1 على 10 أس 3، 1 على 10 أس 4، 1 على 10 أس 5 وانت غادي. غندير واحد الآن يؤول إلى ما لا نهاية. هنا فين غندخلو المبدأ ديال النهاية لي ليميت، حساب لي ليميت. إذا غندير هنا في الخط 1 على 10 أس ان، وهذا الان هذا يؤول إلى ما لا نهاية. فغنجي نضيف هنا ليميت لما ان يؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذا غنحسب النهاية لما ان يؤول إلى زائد ما لا نهاية ديال هذا المجموع هذا. مزيان يساوي. هنا خصك تلاحظ بأن هادو الحدود ديال المتساوية هندسية، اون سويت جيومتريك. اش كندير باش ندوز من هذا لهذا؟ كنضرب في 1 على 10. إلا ضربتي 1 على 10 في 1 على 10 غتحصل على 1 على 10 أس 2. إلا ضربتي هذا في 1 على 10 غتحصل على 1 على 10 أس 3 وانت غادي. إذا باش ندوز من حد لحد أقوم بالضرب في 1 على 10. هذه كتسمى متساوية هندسية. مزيان، شنا هو المجموع ديال الحدود ديال المتساوية هندسية؟ اللي دار هذا الدرس هذا راه يكون عارف الحل. ليميت لما ان يؤول الى زائد ما نهاية، 9 ما غنقيسهاش. الاشكال اللي عندي هنا بعدا قبل ما ندير المجموع ديال الحدود المتساوية هندسية انني بادي من واحد هنايا وخصني نبدا من زيرو. فاش غندير 1 على 10 أس صفر زائد 1 على 10 أس 1 زائد 1 على 10 أس 2 زائد 1 على 10 أس 3 زائد 1 على 10 أس ان. هنا طلع عندي واحد الاشكال، ضفت واحد العدد. اذا هادشي مابقاش كيتساوى فخصني ننقص داك العدد اللي ضفتو. 10 أس صفر هي 1، 1 على 1 هي 1. اذا سأقوم بطرح 1. نقصنا 1 اللي ضفتيه نقصتيه. مزيان يساوي ليميت لما ان يؤول الى زائد ما لا نهاية 9 عامل 1 على 10 أس صفر زائد 1 على 10 أس 1 زائد 1 على 10 أس 2 زائد 1 على 10 أس 3 زائد 1 على 10 أس ان. وغنقوم بالنشر هنايا. 9 في ناقص 1 غتعطيني ناقص 9. غنخليها بوحدها باش يبقاو عندي لداخل غير الحدود ديال المتساوية الهندسية اللي بغيت. وعندنا قاعدة كما قلت لكم هي هذه، ان المجموع ديال الحدود المتساوية هندسية اس كتساوي 1 ناقص كيو أس ان زائد 1 على 1 ناقص كيو. هذه قاعدة في التنظيم المتساوي، ما ندخلش في لي ديتاي هنا، غير هذه القاعدة كاينة عندنا
في الدرس. وهذا الكي هذا هو داك العدد اللي كنبقى نضرب فيه باش نمر من حد لحد. شكون هو هنا؟ هو 1 على 10. قلنا راه كنمرو من هذا لهذا بناية كنضرب في 1 على 10، من هذا لهذا بناية كنضرب في 1 على 10. إذا هنا 1 على 10. إذا سأقوم بالتعويض. إذا ليميت لما ان يؤول إلى زائد ما لا نهاية ديال 9، ونطبق القاعدة 1 ناقص الكي قلنا هو 1 على 10. إذا 1 على 10 أس ان زائد 1، والتحت 1 ناقص 1 على 10، وهذا الشيء ناقص 9 منساهاش، يساوي ليميت لما ان يؤول إلى زائد ما لا نهاية. وسأقوم بالتبسيط هنايا. 9 نخليها 1 على 10، 10 على 10، هذا 10 على 10 ناقص 1 على 10 هي 9 على 10. إذا في المقام 9 على 10. والبسط أن أقوم بتغيير شيء. نستحسنها باش نستمر. النهاية لما أن يؤول إلى زائد ما لا نهاية. عندي هنا القسمة فستصير ضرب في المقلوب. إذا 9 في 1 ناقص 1 على 10 الكل أس ان زائد 1 مضروب في المقلوب اللي هو 10 على 9، وعاد عندي ناقص 9 هنا، يساوي النهاية لما ان يؤول إلى زائد ما لا نهاية. كتلاحظ غتمشي 9 مع 9 غيبقى لي 10 نضرب في هذا الشيء. إذا 10 عامل لواحد ناقص 1 على 10 أس ان زائد 1، هادشي ناقص 9. هنا عندنا قاعدة لما الآن يؤول إلى زائد ما لا نهاية هادشي يؤول إلى الصفر. هذه قاعدة. إلا عندي واحد العدد أ أس ان ليميت ديال الآن يؤول إلى زائد ما ديال أ أس ان يساوي صفر سي أ y compris entre moins 1 et 1. فاش كيكون عندك الأ محصور ما بين ناقص 1 و1، يعني هذا اللي الأساس اللي هنا محصور ما بين ناقص 1 و1، فالليميت لما أن يؤول إلى زائد ما ديال أ أس ان راه كتساوي صفر. إذا هذه غتساوي صفر، وبالتالي ليميت لما ان يؤول الى زائد ما لا نهايه او ما نديروش ليميت لان غنعوضو، فهذا غيساوي صفر. اش غيبقى عندي هنا؟ 1 ناقص صفر في 10 هي 10 ناقص 9 اللي كانت عندي كتساوي 1. اذا لما درنا الليميت لهاد المجموع هذا ودرنا بان ان يؤول الى زائد ما لا نهايه، يعني كيبقى غادي حتى زائد ما لا نهايه ما كيحبسش عند شي عدد، لقينا الليميت كتساوي 1. اذا هذا المجموع هذا راه يساوي 1. اذا العدد ديالنا ام اللي هو 0.9999 الى ما لا نهايه راه كيساوي 1. هذه الطريقه هذه باستعمال المتساويات الهندسيه، والطرق السابقين طرق بساطين. وكاين عده براهين اخرى فهذه المساله هذه كما قلت لكم راها محسومه. كنتمنى الفيديو يكون مفيد، ونشوفكم ان شاء الله فيديوهات جداد. واللي عنده شي اقتراح شي فيديو شي مساله بحال هكا شي مساله غريبه في الرياضيات ما فهمهاش وبغى البرهان ديالها او التوضيح ديالها يخلي لي تعليق، ونشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.